السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة شبه المنحرف. معنى هنا في شبه منحرف، في داخله هنا كما نرى في قطعة مستقيمة، هنا عملت لي عمودي، هنا طولها جذر التربيعي ل 12، وعندي القاعدة العلوية موجودة جذر تربيعي ل 18، والقاعدة السفلية هنا الجذر التربيعي ل 72. المطلوب إيجاد مساحة هذا شبه المنحرف. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل، في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، طبعا بجانب قائمة أخرى لأساسيات وشروحات دروس الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا احنا نعلم إن مساحة شبه المنحرف بتساوي القاعدة الأولى زائد القاعدة الثانية مضروبة في الارتفاع على كام؟ على الاتنين. طيب نبتدي ان احنا نبدأ نحسب الكلام ده كله. هنا القاعدة الاولى اللي عندنا هتكون ال 72 اهي، زائد ده طبعا 72 جذر التربيعي ل 72، جذر التربيعي ل 72 هنا، زائد طبعا القاعدة التانية جذر التربيعي ل 18 مضروبة في الارتفاع اللي هو كام؟ الارتفاع ده اتش، اللي هو الجذر التربيعي ل 12 على كام؟ على الاتنين. هنا هنبتدي عملية بقى ايه؟ التبسيط. دي بتساوي، ناخدها هنا في المنطقة دي بتساوي، يبقى هنا A بتساوي، هنبتدي ناخد ال 72 دي عبارة عن ايه؟ جذر التربيعي لل 36 مضروبة في جذر كام؟ 2 زائد هنا الجذر التربيعي لل 18 ده عبارة عن جذر 2، جذر التربيعي لل 18 ده عبارة عن جذر 9 مضروبة في جذر 2. طبعا ده كل ده داخل الأقواس مضروبة في هنا جذر 12 عبارة عن جذر 4 مضروب في جذر كام؟ 3 على طبعا هنا 2. هنبتدي عملية التبسيط. يبقى هنا A بتساوي اللي هي المساحة، ناخد بالنا من الخطوات اللي جاية. جذر التربيعي لل 36 يعني 6، 6 هنا جذر كام؟ جذر 2 زائد جذر التربيعي لل9 يبقى 3 جذر 2. جميل، ده بين أقواس طبعا مضروب في هنا في جذر التربيعي لل4 اللي هو 2 جذر كام؟ جذر 3 على 2. هنا في اختصار ال2 دي بالسلامة مع ال2 اللي تحت، يبقى دي بتساوي هنا 6 وال3 هيكون 9. 9 جذر 2 وجذر 2 يعني جذر 2 هنا، يبقى 9 جذر 2 كما هي. تمام، ناخد بالنا من الجزء ده، مضروبة في جذر 3 اللي موجودة هنا اهي. طب دي عبارة عن كام؟ عبارة عن 9 جذر 6. وهذا هو المساحة بتاعت شبه المنحرف، وحدة مربعة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.